محلكم معرضة فؤاد. رجع لكم واحد الجديد عاوتاني ديال المشايه بانطوفه، وعندنا لكم معها ال cadeau. اللي خدم عندنا بياسه غادي ياخذ معها cadeau déodorant parfum ديال القرفه. الربعه الاولانيين غادي يستافدوا معنا في هذا العرض. عندنا اربعة ديال déodorant، ها هما. اللي خدا وحده منهم غادي ياخذ ال cadeau ديالو. والثمن ديال هذه بوحده 60 درهم هو البيع ديالها، الثمن معروفة 60 درهم. قرب لهم يشوفوا السميله ديالها هي مبطنه. هنا ما تيكونش فيها التبطان هذا، علاش دغيا كتخسر. دابا دايرين ليها هاد الدان هذا من التحت. المهم العرض راه باين. الربعه الاولانيين اللي هادي ياخذوا عندنا هاد المشايه بانطوفه غادي ياخذوا معاها déodorant ديال القرفه. عندنا فيها ال rose، عندنا فيها الابيض، ها هو الابيض ديالها راه لباس زوين، garniture الفوق زوينة. كاين عندنا فيها الكحل، ها هو الكحل ديالها تا هو، وراه كاع القياسات من 36 حتى ل 41 كاع النوامر كاينين. اللون الرابع هو البيج، ها هو. والله يسخر. ناكد لكم الربعه الاولانيين غادي ياخذوا معاهم ال déodorant ديال القرفه. واللي طلع ليه الفيديو يبارطاجي، واللي يبغى شي حاجة نوصلوها ليه النواحي ديالنا هنايا راه مرحبا. غير بالنسبة للموديل الكبار راه ما كنديروش التوصيل. والله يسخر للجميع، مرحبا.